في هذا الفيديو غنوريكم كيفاش تقدروا تصاوبوا هذا البوفا. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة ان شاء الله. المهم ما ديوش على صوتي، راني كنهضر غير بزز وكنحاول ان صوتي يخرج من كاد. المهم راكم عارفين مع البرد وصافي. المهم انا وريتكم هنايا ال séjour ديالي قبل، حيت ما كنت صورت لكم في الفيديو اللي قبل، وغادي نوريكم الطريقة باش تصاوبوا البوفا و طيح عليكم اقتصادية، يعني رخيصة. سمعوا راس بنتي ضربه البرد مسكينه. المهم هذا الفيديو راه كنت نزلته شحال هادي، راه قديم شوية، ولكن بصراحة المهم بغيت نعاود نشارككم معكم بالنسبة للناس اللي ما دخلوش وما شافوش. كتاخذوا هاد السطاله البنات ديال الصباغه، راه صحيح. شوفوا شي حد، شي معلم تيكون هكا كيخدم الصباغه، راه غادي يكونوا عنده، طلبوه راه يعطيه لكم، كنظنش انه غادي يتخلص من عندكم. المهم انا اللي البنات اللي قرابين ليا وبغاو راه ماشي مشكل، نقدر ندبر لكم فيه. بحكم انا راجلي كيدير الصباغه راه فمره مرة تيكونوا. المهم انا نيت عندي بيهم دابا شي غرض راه موصيه. المهم كتاخذوا داك السطل، يعني السطل شوفوا كيفاش كيكون، تيكون خاوي من التحت، يعني تيكون الفوق. المهم عرفتي بنتي مسكينه مريضه، عرفتي الكحبه ملي كتشد مشكلة. المهم كديروا هاد l'éponge هنا في الاول باش كنحاولوا اننا نعمروا البوفه، يعني ما يبقاش ديك البلاصة خاوية وبلاصه عامرة باش تولينا مقاده. كنظن انكم راكم كتفهموني علاش درت، فهمتوني زعما. المهم دابا غنعاود الكولا من الفوق عاوتاني كاملة باش غادي ندير واحد بونجا اخرى عاوتاني. المهم انا درت هنايا l'éponge، كان بقى ليا ديك البليصه، ولكن انا غادي نقادها، نزيد واحد قطعه اخرى ديال l'éponge على حساب ديك القياس، القياس ديك البلاصة وصافي، يعني ما كاينش مشكل. يعني راه الا كانت خاصنا شي طريف ولا هذا ماشي مشكل، نقدروا غير نزيدوه وصافي. المهم الا ما قلت لكم شي حاجة ونسيتها وبغيتو تعرفوها، خليوها لي في التعاليق غنجاوبكم. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور، جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور. هنا أيضا غادي ندير l'éponge الوسط باش نعمر مزيان، غندير تقريبا واحد جوج الوسط باش نعمر هذاك الفراغ، ولكن من الاحسن الا لقيتو planche. انا ما كانتش عندي الصراحة، كون كانت عندي ال planche ولا خشبه غادي نمشي نديها لعند شي نجار عنده الماكينة يقطعها ليا دائريه، ومن بعد نديرها هي الوسط باش ما نبقاش انا ندوبل في l'éponge. وكون كانت ديك الخشبة من الاحسن، بونجا قاصحة غتبقى ما غتبقاش داك الفراغ كيبان، ولكن الا ما عندكمش صافي غير دوبلو سميتو l'éponge، دوبلو حتى 3 4 ماشي مشكل، l'éponge راه كيتكسو عليه كيهبط. هنايا غادي ندير واحد جوج طبقات ديال l'éponge عاوتاني من الفوق باش كيف قلت لكم كل ما درتي l'éponge كل ما مزيان، حيت انا عندي تما غتجي هابطة. الا جلستي غتهبطي. فمن بركاته عقل سليم ورأي صائب فكر منير ورأي صائب فكر منير. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور. هنا البنات انا جبت الثوب ديالي باش ناخذ العبار. صراحة انا ما عبرتش القياسات اللي عندي، انا فقط خدمت ديك الساعة، يعني ما بقيتش عاقلة على العبار، ولكن نتوما راه غتمشيو على حساب الدورة ديالكم، على السطل ديالكم اللي غادي تصاوبوه. ولا مازال ان شاء الله غادي نصوبها لكم بالخشب، راه طريقه سهلة، راه ماشي شي حاجة صعيبة، هي فقط غادي يكون عندي داك يعني باش نخدم، وغادي نشاركو معكم. ديال الخشب عاوتاني راه تتكون شي حاجة اللي زوينة صراحة، بحال غير هو، الخشب كتكون شاده واقفة، وحتى ال éponge، النوعية ديال ال éponge اللي غنخدم على الخشب غتكون من الاحسن. يعني هاد النوعية اللي خدمت بها دابا راه شوية ماشي داك النوعية المزيانه، النوعية مزيانه هي اللي باش خدمت مؤخرا في الفيديوهات اللي قبل السدادر، هو باش غلفت. ولكن مرة اخرى ان شاء الله بنادم كيتعلم. المهم هنا خديت البنات الدورة، خيطتها على الثوب ديالي، وغادي نجمعها من الجناب باش تجمع ليا. نتوما الا ما عندكمش الماكينة، بالنسبة لكم الا ما عندكمش الماكينة، فقط غادي تاخذوا العبارات اللي عندكم وغادي تمشيو تقولوا ليه خيطها لينا، نتوما غادي تجيو غادي تلبسوها صافي. من تحت غادي تضربوها بالكرافوز، نتوما غادي تشوفوا الكرافوز. صراحة نبغيكم تشريوه، يعني بالنسبة للناس اللي كيبغيو يديروا هادشي الاعمال اليدوية ضروري منه، يعني كينفع. راه خذوا غير شي ماركة مزيانه اللي تبقى معكم، غير اليدوي. انا غتشوفوني باش غادي نخدم، ماشي هذاك اللي خدمت به قبل. انا هذا هو اللي كنخدم به ديما، اللي غادي تشوفوا معايا دابا. المهم هنايا البنات راني كنت كنجبد وكنت حامله، حيت هاد الفيديو راه قلت لكم قديم، يعني كنت سجلت لكم هاد الفيديو شحال هادي، وكنت كنجر وصراحة غلباتني. المهم غادي نلبسها مزيان، نجبدها. هي كل ما خيطتي الثوب ديالك مزير كل ما كتجي متقونه وكتجي زوينة، يعني ما كتبقاش مكمشه وما كتبقاش الثوب مرخي، يعني كتجي مزيره وتتبقى ديما هكاك. راه دابا راه مده هي عندي، راه اكثر من عام تقريبا، اكثر من عام وهي عندي. المهم نقولوا عام ورباقه هي. كاين اللي تيقولوا لي واحد السيد قال لك لا داك السطل راه غيهبط، راه لا البنات راه السطل صحيح صحيح صحيح، والله الا باقا لدابا تنجلس عليه انا، تنجلس عليه راجلي، بنتي، اللي جا كيجلس عليها، باقا هي صافي. هنا انا غادي نجمع بالكرافوز هذاك التحت ديال الثوب، داكشي اللي باقي نجمعو بهاد الطريقة باش يجينا داكشي منظم وزوين. حيت الا ما قديتوش الثوب من هنايا راه غيبان لكم، الجناب ديالها غيكونوا يجي داكشي ما مرتبش وما زوينش. المهم نتوما تبعوا الطريقة، واللي ما عرفتش راه غادي تعرف، ماشي شي حاجة اللي صعيبة، ساهله. احسن ما غادي تمشي زعما تشريها بالثمن، يعني غطيح عليك رخيصة. ودابا غنزيد ناخذ واحد الطريف اخر باش نغطي داك العيوب كاملة. المهم كيف قلت لكم باش تبان الخدمة نقية. وغادي نبقى نثني الجناب ونضرب بالكرافوز. وها هي البوفه، ها هي واجدة. نتمنى انها تعجبكم ان شاء الله، ويعجبكم فيديوهات ديالي. وما تنساونيش من لايكات وتعاليق ديما كيف ما تنقول لكم مهمين بالنسبة ليا. صراحة قناتي باقا شوية نازله، ولكن ان شاء الله كيف قلت لكم في الفيديو السابق هاد الايام راها بدات شوية كتحرك، الحمد لله. المهم هذه هي البوفه، وهذا صالوني راني شاركته معكم. اللي ما كنتش شاركت معكم قبل انا حطيته لكم في اول الفيديو. وهذه هي البوفه، شوفوا كي جات زوينة البنات، والله الا عملية وصراحة كنحتاجوها. يبقى ملي تيكون عندي غير شي حد وكتبغي تدوري على الطبلة راه كتجلسي عليها. ومازال ان شاء الله راه غنزيد منها، ولا غادي ندير واحد الشكل اخر. مهم مازال افكار بزاف، انتظروني ان شاء الله، وبسلامه عليكم.